اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. النهاردة معادنا مع جزء جديد من سلسلة ليها تفاعل عالي جدا عندنا هنا مع المشاهدين، وهي سلسلة افضل 5 افلام جديدة تستحق المشاهدة. والنهاردة معادنا مع الجزء السادس من السلسلة، واللي اول مرة يشوف السلسلة دي، الحلقة بتكون فيها 5 ترشيحات لافلام جديدة وفعلا تستحق المشاهدة، بدل ما تضيع وقتك على فيلم ويطلع في الاخر ما يستحقش. وللناس اللي اول مره تشوف الاجزاء دي وما شافتش الاجزاء اللي فاتت، هسيب لها تحت في وصف الفيديو لينكات الاجزاء اللي فاتت اللي كان فيها اجمل افلام سنه 2023. النهارده بقى ميعادنا مع حلقه حلوه جدا وترشيحات كلها لافلام حلوه جدا جدا لسه نازله. حلقه حلوه قوي، يا رب تعجبكم. ويلا بينا نبدا حلقه النهارده. في المركز الخامس معانا فيلم حلو قوي من انتاج 2023، فيلم اكشن بس حلو جدا من انتاج شركة نتفليكس، وهو فيلم اكستراكشن 2، واللي نزل منه الجزء الاول السنة اللي فاتت وكان حلو جدا جدا برضو الصراحة. بيحكي الجزء التاني بقى بعد ما نجحوا في مهمتهم الاولى في بنجلاديش، بقى للجندي تيلور رايك صيد قوي جدا هو وفريقه. يا دوبك بقى بعد لما خلص المهمة اللي فاتت دي وقرر انه يبطل شقاوة ويرتاح شوية، بتجيله المرة دي مهمة جديدة ما قدرش يرفضها. المرة دي ما قدرش يرفضها لأن المهمة دي المطلوب منه إنه ينقذ فيها واحدة اسمها كتيفان، ودي أخت مراته السابقة مية. مطلوب منه بقى إن هو ينقذها هو وابنها ساندرو وبنتها نينا من جوزها اللي بيعتبر واحد من أكبر المجرمين في جورجيا، وهو زعيم عصابة هناك اسمها عصابة ناجازالي. دافيد جوزها بقى ده مسجون في سجن في جورجيا، واخد مراته وولاده معاه جوه السجن اللي هو فيه. كل رجالة ناجازالي تقريبا معاه جوه السجن. يا ترى بقى تيلور هيعمل ايه في المهمة المستحيلة المرة دي؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Getting you out of here, okay? You told me to find the reason I fought my way back. Let's find out. في المركز الرابع معانا فيلم دراما كوميدي روعة من إنتاج 2023، وبيعتبر واحد من أجمل أفلام السنة دي. الفيلم اللي بيتكلم عن الزوجين جويو ومراته جراسي، الزوجين اللي عدى على جوازهم حوالي 20 سنة جواز، وجوازهم أصلا كان ليه قصة مشهورة جدا من كل المدينة، وصيت القصة دي وصل لكل أمريكا. جراسي دي كانت أكبر من جوزها ب 23 سنة، واللي اتجوزوا بعد رفض كبير جدا من المجتمع بتاعهم، وده خلاهم طول الوقت عايشين في ضغط كبير. بس الضغط ده بدل ما يقل ده بيزيد أكتر لما بتقرر الممثلة إليزابيث بيري إنها تروح سافانا في جورجيا عشان تقدر إنها تعمل قصة حياة جراسي وجوزها، قصة فيلمها اللي جاي. وده اللي خلاها تقابلهم وتبلغهم إنها ناوية تصور قصة حياتهم بكل أمانة، عشان كده بعد كده يخليها تبقى تقريبا عايشة جوه حياتهم، ومش حياتهم بس، ده حياتهم وماضيهم عشان خاطر الفيلم ده. يا ترى بقى ايه حكايتهم والفيلم ده هيوصل لايه؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. Sneaking around with you. I shouldn't have said that. Why would you want to play someone who you think is a bad person? It's the moral gray areas that are interesting. She's getting on my last nerve. She's just everywhere I look. Insecure people are very dangerous, aren't they? You're crazy. في المركز الثالث معانا فيلم دراما كوميدي روعة من إنتاج 2023، ومن بطولة الممثل اللي بحبه جدا بول جياماتي، اللي بيقوم في الفيلم ده بدور المدرس بول هنهام. المدرس اللي مفيش حد بيحبه، ولا طلابه ولا زمايله المدرسين ولا حتى مديرة المدرسة، لأنهم شايفينه شخص مغرور وحد الطباع جدا،
بول اللي ما عندوش عيلة ولا مكان يقدر يقضي فيه أجازة عيد الميلاد سنة 1970. عشان كده يفضل بول في المدرسة ويكون مشرف على الطلاب اللي مش هيقدروا يروحوا البيت في الأجازة، فبيقضوا الأجازة جوه المدرسة. الطلاب اللي ما بقاش منهم في الآخر غير طالب واحد بس، هو الطالب المشاغب سيء السلوك اللي دايما مهدد بالطرد من المدرسة، أنجوس. وكان معاهم هو وبول الشيف ماري. التلاتة دول كل واحد منهم مش محبوب من الناس، واتكتب عليهم بقى يقضوا احتفالات عيد الميلاد لوحدهم في المدرسة. يا ترى بقى هيعملوا ايه وايه اللي هيحصل لهم؟ كل ده هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده. Now, most of the kids dislike you, pretty much hate you. Teachers too. You know that, right? I find the world a bitter and complicated place, and it seems to feel the same way about me. I think you and I have this in common. I don't think I've ever had a real family Christmas like this before. Thank you, Mary. You're welcome. History is not simply the study of the past, it is an explanation of the present. See, when you say it that way and throw in some pornography, it's a lot easier to understand. No matter what you are. I'd like to propose a toast to my two unlikely companions. Are you trying to lick down my shirt? No. Yes. You're gonna get me fired. This is your Rubicon. Do not cross the Rubicon. The Holder. في المركز الثاني معانا فيلم جريمة ودراما وتشويق بس روعة جدا من إنتاج 2023. الفيلم اللي فاز بأحسن فيلم في مهرجان كان السنة دي، وبيحكي الفيلم عن صموئيل، الشخص اللي لقوه ميت في التلج قدام بيته البعيد جدا المعزول اللي كان عايش فيه هو ومراته الكاتبة الألمانية ساندرا وابنهم دانيال اللي عنده 11 سنة وبيعاني من ضعف النظر، تقدر تقول إنه ما بيشوفش تقريبا. بعد لما البوليس جه عشان يحقق في الوفاة، وبعد لما بدأوا التحقيق اكتشفوا إن الجرح اللي في راس صموئيل حصل له قبل ما راسه تتخبط في الأرض، وده اللي خلى ساندرا مراته تبقى موضع الشك والمتهمة الوحيدة في القضية، لأنهم هما بس اللي كانوا في البيت في الوقت ده. ده اللي خلى المحامي بتاعها وصاحبها القديم فينسنت يتفقوا مع بعض إنهم لو توجهت ليها تهمة القتل يدعوا إن هو مات منتحر. يا ترى بقى صموئيل مات مقتول ولا منتحر؟ ودانيال هيكون وضعه إيه في المحاكمة دي؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. You're not a victim, not at all. Be fair. I'm a man who's been cheated on. I can't stand anymore. I'm fighting. I'm innocent, you know that, right? قبل ما نتكلم عن فيلمنا اللي في المركز الأول النهاردة، حبيت أنوه بس إن صفحة القناة عندها صفحة على الفيسبوك، هسيب لكم تحت في وصف الفيديو لينكات ليها وهتلاقوا فيها كل أخبار القناة. في المركز الأول معانا فيلم جريمة تاريخي من إنتاج 2023، الفيلم اللي من إخراج المخرج المبدع مارتن سكورسيزي، والفيلم اللي رشحه ناس كتير إنه ممكن يكون ليه مكان في جوائز الأوسكار السنة دي. وبيحكي الفيلم اللي متاخد عن أحداث حقيقية عن قبيلة أوساج، القبيلة اللي من هنود الأصليين اللي بيكتشفوا البترول في أراضيهم في ولاية أوكلاهاما سنة 1920. البترول اللي خلى القبيلة الفقيرة دي بين يوم وليلة من أغنى الناس في العالم، وده اللي خلى القبيلة دي وأهلها يبقوا مطمع للمتطفلين من الأمريكين البيض اللي بدأوا فعلا يتلاعبوا بيهم ويسرقوا فيهم على قد ما يقدروا. ولما ما عجبهمش اللي وصلوا له قرروا في قتل القبيلة دي واحد ورا التاني. القبيلة دي اللي تقريبا قربت تخلص من كتر ما بيموتوا فيهم، وده اللي خلى مكتب التحقيقات الفيدرالي يفتح تحقيق كبير جدا في الموضوع ده عشان يعرفوا مين اللي ورا الموضوع ده بالظبط. يا ترى بقى مين اللي ورا الموضوع ده وهيوصلوا له ازاي؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو المركز الأول في حلقة النهاردة. I need you here. I am right here. You've got to take back control of your home. I was sent down from Washington, D.C. to see about these murders. See what about them? See who's doing it.
expecting a miracle to make all this go away. You know they don't لو happen ترشيحاتنا anymore. عجبتكم اعمل لايك للفيديو، اكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.